السلام عليكم البنات. كي دايرين؟ شكركم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جات لكم بوصفه جديده وهي صابلي. غادي يكون سهل، في المكونات موجوده في كل بيت. غادي نطلعوا منه 3 ديال الاشكال ان شاء الله. المكونات ديالنا سهله وبسيطه. عندنا الزبده 175 غرام ديال الزبده، عندنا 4 ديال البيضات كاملين، عندنا 150 ملل ديال الزيت، كاس ديال السكر. انا عندي خليط ما بين قشره ديال الحامض وفانيل صافيه وحده. عندي هنايا معلقه ديال خماره او بيكينج باودر ما يعادل 8 غرام، وعندي قبصه ديال الملح والدقيق بطبيعه الحال على حسب الخليط. غادي نبداو ان شاء الله. نقولوا بسم الله. غادي ناخذ الزبده، ندير الزبده الاول، مية وخمسة وسبعين غرام. غنضيف عليها كاس ديال السكر وغادي نخدمهم، وقبصه ديال الملح. غادي نخدمهم مزيان الاول. غادي نخدمهم بيديا احسن.
وهكا البنات هادو هما الاشكال الجويه جبت هذا الشكل. وهذا بصراحه ما كنتش غادي نديرو، جا خصوص باقي نتقدمت على جوج شكالات اخرين هما في الفران تيطيبوا. وهادو جوج انا ما كنتش غادي ندير هاد الدال وهاد البابا وجا في المغرب انا كنعورها في الدار. المهم البنات نتلاقاو ان شاء الله. بون البنات دابا غنشكل المقادير ديالها نعمل انا كتجي هكا كتجي مقدار ديال الزبيب نديرو الطريقة